بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نديرو درس تاع لي بلوك. سي كوا لي بلوك وكومون انسيري ان بلوك. قلنا لي بلوك هما مجموع لي زوبجي نديروهم في اوبجي واحد. باغ اكزومبل يكون عندنا منزل فيه لي بورت، ما غاديش نديرو لي بورت كل بورت وحدها، كاع هاد لي بورت نديروهم في بلوك واحد. كذلك لي فونات ولا لي بوطو ولا كيما تبغي نتايا. نجيو نبدو باغ اكزومبل تاع بورت، ناخد بورت نرسمو بورت. نجيو قلنا نختارو ريكتونغل. يعني احنا كاين المكتبات اللي تيحطوا لنا لي بورت واجدين وكاع، حنا نتعلمو كيفاش نرسمو مانيوالمون البورت. نجيو نختارو هنا ريكتونغل، ندير اروباس قلنا، نختار طول مثلا 3.5 فيرغول 8، عفوا موان 8. سي بون ظهر لنا هذا الريكتونغل. بعد ما رسمنا احنا غادي نديرو بورت تاع 1 متر، بورت جينيرالمون 1 متر. دونك هذا الطول درناه، الطول تاع هاد الريكتونغل درنا 3.5. دونك 1 متر 100 ناقص 3.5، دونك تبقى لنا 96.5. دونك نجي نكوبيي هذا، كوبيي هذا الريكتونغل، ندير اوكي. نجيو نكوبيو قلنا هاد دونك ندو من هاد النقطة، ندير اورطو، نفعلو اورطو في اف 8 باش يجي على شكل افقي. دونك نجينا ندير قلنا 96.5، ندير اوكي. يعني درت هذا الطول باش يعطينا من هاد الاكستريميتي تاع لابورت 100. باغ اكزومبل نجي ندير نختار كوتاسيون لينيير، من لهنا نورمالمون يعطيني 100، من لهنا لاحظوا 100. دونك نجي ندير عندنا قلنا 100 هنا 3.5 دونك 100 موان 3.5 موان 3.5 صافي موان صافي 93. دونك الطول العرض تاع هاد الباب يجي 93 من لهنا 93. دونك نجي نختار ريكتونغ اخر، ريكتونغ اخر، نجي من هاد البوان، البوان هذا نختار هاكا نطلع منا وندير اروباز. منسوش اروباز هادي، نديرو العرض تاع الباب باغ اكزومبل 5.93 الطول تاعه، نديرو اوكي. بعد ما ظهر لنا هذا نجي شندير انايا دروك، نجي نختار هنا ديسان، نجي عند ارك ونختار هادي ديبار سونتر فان، كليك عليها. نجي نختار الديبار تاعي تاع لابورت هو هذا، هو هذا، والديبار والسونتر هو هذا، والفان هي هادي. لاحظوا يعني هادي هي لابورت تاعي. بعد ما رسمت هاد لابورت لازم نديرهم في بلوك اللي هو الدرس تاعنا اليوم بلوك. نجي هنا عند ديسان، نروح عندنا تحت بلوك وندير كري، يظهر لنا هذا الطابلو. بعد ما يظهر لنا هذا الطابلو هنا عندنا النو، نسمي البلوك تاعي باغ اكزومبل انا البلوك هذا بنسميه بورت، نديرو بورت. ونجي هنا عند شوا دي زوبجي ونسيليكسيونو لابورت تاعي وندير اوكي، يعاود يولي لنا الطابلو ويقولك شوا. ونعاود نختار البوان تاعي، البوان اللي نرفد فيه هاد البلوك تاعي نختار هنايا. باغ اكزومبل نجي نختار بوان هو هذا، نختار هذا اكزومبل وندير اوكي. نجي نقلع سوبريمي هذا. باغ اكزومبل رسمت البلون تاع الدار تاعي، نبغي ندير لي بور تاعي. نجي هنا بعد ما خدمت البلوك نجي ندير انسيرسيون هنايا وندير بلوك، يحطني في البلوك اللي خدمته. باغ اكزومبل درت بليزيور بلوك نجي ندير هنا في هاد الفلاش ويظهر لنا كاع لي بلوك اللي اختاريناهم، ندير اوكي. لاحظوا ها هما لي بلوك تاعي. نقلع اورتو باغ اكزومبل هنايا، نتحكم في البلوك تاعي كيما نبغي. باغ اكزومبل ندير بورت، ندير اورتو، باغ اكزومبل ندير بورت تاعي هاك كيما تبغي، ولا هاك، ولا نعاود ندير انسيرسيون بلوك ها ولا الاخر كي نبغي. اوكي نحط البلوك لابورت تاعي.
يعني كذلك نجم نديرو نغير في الطول تاعها بار اكزومبل الطول وكذلك اللونجل. بار اكزومبل الطول نديره نغير فيه نديره بار اكزومبل اكس نديرها بار اكزومبل 150 اكس و y و z ولونجل الزاوية نديرها بار اكزومبل 45 وندير اوكي. يعني جا كبير الصون درته بزاف. نعاود نختار بلوك انسيرسيون بلوك الطول نديرها باغ اكزومبل 2 اكس والزاوية نختارها قلنا 45 ندير اوكي. لاحظوا كي ولا الاكس ولا فوا 2 يعني والزاوية 45 عند لاحظوا كي دهرت. باغ اكزومبل دي مثال اخر بلوك ندير الزاوية تاعي اللي هي 90 والطول اكس نديرها 0.5 الاي 0.5 والزد 0.5 ندير اوكي. لاحظوا كي ظهرت ولا اصغر من اللي كان والزاوية 90. يعني هذا فيما يخص البلوك. يعني اي بلوك نبغي نديروه اي اوبجي فenêtre بورت بوطو الزاوية اللي راك باغيها والطول اللي راك باغيه يعني تسهلنا المهمة. نتوقفوا هنا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس تاع البلوك ونكملوا الدرس القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.